المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بتندحة يقدم طريقة دعم المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد من خلال خدمة مباشر الراجحي. اختر الحوالات ثم اختر الحسابات الخيرية. اختر تحويل لمرة واحدة واختر المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بتندحة. حدد المبلغ، اضغط على استمرار، اضغط على تأكيد. ولكن أذكرك أخي الكريم، قليل دائم خير من كثير منقطع. فإن أردت عمل استقطاع شهري فعليك اختيار تحويل مجدول للجمعيات الخيرية، واختر المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بتندحة. حدد المبلغ ثم حدد تاريخ بداية الاستقطاع وتاريخ نهايته. اضغط على استمرار. مع تحيات إخوانكم في المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بتندحة.